بكم طلاب وطالبات الصف الثالث الإعدادي في منهج العلوم. إن شاء الله النهاردة هناخد الوحدة التالتة مراجعة اللي هي الكون. هنجمع ونحل كل الأسئلة اللي عليها زي المصطلح العلمي، علل، ماذا يحدث. كمان معانا مقارنات. كمان في الأول هناخد التلات نظريات بتاعة المجموعة الشمسية، تكون المجموعة الشمسية، وهناخد نظرية الانفجار العظيم في نقط بسيطة جدا تسهل علينا عملية الحفظ عشان فيها أرقام كتير الوحدة دي. إن شاء الله هتكون مراجعة سهلة، كمان شاملة كل الأفكار وكل الأسئلة هتلاقوها فيها موجودة. بفكركم لو انت مش مشترك في القناة يا ريت تشترك فيها وتفعل زر الجرس. كمان معنا صفحة الفيسبوك الكرياتيف في العلوم والفيزياء، وكمان في قناة على التليجرام بتنزل عليها المراجعات PDF. أهلا بكم طلاب الصف الثالث الإعدادي. النهاردة هناخد المراجعة على الوحدة التالتة اللي هي الكون. إن شاء الله هندرس أهم النظريات بتاعة المجموعة الشمسية، عاملهم لكم في مقارنة بسيطة بينهم هما التلاتة. كمان هناخد نظرية انفجار عظيم في تلخيص بسيط سريع في كل الأفكار. فده جزء بسيط في البداية. كمان هناخد جزء المراجعة اللي هي الأسئلة مع أسئلة مصطلح علمي، علل، ماذا يحدث، الأرقام المهمة في الوحدة. كمان في مقارنات، في رسومات. فكل الأفكار بتاعت الأسئلة بتاعت الوحدة هتلاقوها موجودة إن شاء الله. هتلاقي كم كبير جدا من الأسئلة مغطي كل المعلومات اللي في الوحدة اللي هي الكون. تمام. النهاردة إن شاء الله هناخد الوحدة التالتة اللي هي الكون. تمام. المنهج مبسط جدا إن شاء الله. لو معاك أي سؤال أو أي فكرة، المراجعة بتاعت الوحدة دي مقسمة جزئين: جزء للشرح بتاع النظريات التلاتة بتوع المجموعة الشمسية، تكون المجموعة الشمسية، وجزء لنظرية انفجار عظيم، وبعد كده هناخد الأسئلة بالإجابة. تمام. يلا بينا نبدأ. أول حاجة احنا خدنا كيف نشأ الكون، وخدنا نظرية الانفجار العظيم. قلنا نظرية الانفجار العظيم دي نظرية بتفسر كل نشأة الكون من انفجار هائل حصل من امتى؟ من 15,000 مليون سنة. 15,000 مليون سنة. حصل ايه عن الانفجار ده؟ تولد عنه كل أشكال المادة والطاقة والفضاء والزمن. كمان تبعوا عمليتين أو العمليتين بتوع التمدد والتغير فضلوا مستمرين لحد دلوقتي. فخلي بالك، انتبه، كاتبلك انتبه اهو، ركز معايا. نشأة الكون ده، الكون نشأ من كرة غازية صغيرة الحجم. خلي بالك، من صغيرة الحجم بس مرتفعة الضغط ودرجة الحرارة. فنظرية انفجار عظيم بتقول لك ان الكون ده نشأ من كرة صغيرة الحجم بس مرتفعة الضغط ودرجة الحرارة. بعد دقائق من الانفجار اللي حصل للكرة دي، ترحمت الجسيمات الذرية مكونة غازين اللي هما الهيدروجين والهيليوم. كانت نسبة غاز الهيدروجين والهيليوم 75% ل25، يعني 3 إلى 1، 3 هيدروجين إلى 1 هيليوم. 75% إلى 25. خلي بالك ال75 دي بتاعت الهيدروجين، الهيليوم 25. فمهمة المعلومة دي. بعد دقائق من الانفجار العظيم أصبحت درجة الحرارة كام؟ 10,000 مليون درجة مئوية. يبقى بعد دقائق من الانفجار العظيم أصبحت درجة الحرارة كام؟ 10,000 مليون درجة مئوية. ده درجة مهولة جدا. احنا اللي بيوصل 40 درجة حرارة بنقول ده سخن وملهلب والدنيا صعبة جدا معاه. تمام. وكمان ممكن نروح مستشفى. لكن ده كانت 10,000 مليون درجة. انت متخيل رقم كبير جدا ورقم مهم. ممكن يجيلك يقولك بعد لحظات من انفجار أصبحت درجة حرارة كام درجة مئوية. تمام. وتجيلك اختياري 10,000 مليون درجة. طب بعد كده مراحل نشأة الكون. قلنا بعد دقائق نكمل بعد 1000 مليون سنة. أنا مرتبها لكم. يبقى أثناء الانفجار بعد دقائق. بعد كده بعد ايه؟ بعد 1000 مليون سنة من الانفجار حصل ايه؟ تجمعت المادة في صورة كتل. يبقى بعد 1000 تجمعت المادة في صورة كتل. بعد 2000 ل3000 مليون سنة نشأت أسلاف المجرات. بعد كده بعد 3000 مليون سنة تشكلت المجرات أو بدأ تشكل المجرات. بعد 5000 مليون سنة اتخذت مجرة درب التبانة شكلها الكرسي. طيب
بعد 10,000 مليون سنة تكون نجم الشمس ثم الأرض وباقي الكواكب. بعد 12 مليون سنة بدأ ظهور أشكال الحياة الأولى على سطح الأرض. بعد 15 مليون سنة ظهر الكون بشكله الحالي. ركز معايا تاني هنعيدهم. لحظة الانفجار، احنا قلنا هنا لحظة انفجار انفجرت الكرة دي، كانت ثابتة الحجم ودرجة الحرارة وصلت بعد دقائق درجة الحرارة 10,000 مليون درجة. وكان الانفجار ده تلاحمت الجسيمات الذرية المكونة غاز الهيدروجين والهيليوم دي بعد دقائق. طب بعد كده بعد 1000 مليون سنة، بعد 1000 مليون، احنا على طول كله فيه مليون فأنا هسهل عليكم نحفظها ازاي. بعد 1000 حصل ايه؟ تجمعت المادة في صورة كتل. طب بعد 2003 نشأت أسلاف المجرات. بعد 3 بدأ تشكل المجرات، نحفظها كده. بعد 5 أخدت مجرة درب التبانة شكلها الكرسي. طيب بعد 10 مليون سنة تكون نجم الشمس ثم الأرض وباقي الكواكب. بعد 12 مليون سنة بدأ ظهور أشكال الحياة الأولى على سطح الأرض، دي كانت الأولية يعني. بعد 15 مليون سنة ظهر الكون بشكله الحالي. خلي بالك 15 مش 15، 15,000. فاحنا بنقول كله 1000 مليون، فاحنا نقول بعد 1000، بعد كده 2003، بعد 3000، بعد 5000، بعد 10,000، بعد 12,000، بعد 15,000. تمام؟ طب بعد كده هناخد نظريات نشأة المجموعة الشمسية. دي مش نظرية، دول 3، لكن الانفجار العظيم كانت واحدة لتفسير نشأة الكون. لكن احنا عندنا نظريات المجموعة الشمسية دول كام؟ 3، اللي هم السديم، النجم العابر، النظرية الحديثة. احنا عايزين نعرف 3 حاجات: مؤسس النظرية وأصل المجموعة الشمسية. خلي بالك في الغالب لو جابها لك قارن بين النظريات هيجيب لك المؤسس وأصل المجموعة الشمسية ايه. تمام؟ الفروض مش هيقارن بينهم، لكن نطلب منك المؤسس بتاع النظرية وأصل المجموعة الشمسية. فخلي بالك مؤسس السديم هو عالم لابلاس في 1796. طيب النجم العابر تشمبرلين ومولتن 1905. الحديثة دي آخر رقم أكيد بعد 1905 بكذا سنة، اللي هي كام؟ 1944، ودي عملها ألفريد هويل. يبقى السديم لابلاس، النجم العابر تشمبرلين ومولتن، النظرية الحديثة ألفريد هويل. طيب أصل المجموعة الشمسية في السديم كان السديم. طب أصل المجموعة الشمسية في نظرية النجم العابر كان مين؟ الشمس. لكن أصل المجموعة الشمسية في النظرية الحديثة كان نجم آخر غير الشمس. طب ازاي حصلت نظرية السديم، أو بتقول النظرية دي أو الفروض بتاعتها ايه؟ الكلام ده محصلش عمليا، ده نظري، ده كلام نظري، ده كلام علماء نظري، فالحاجات دي محصلتش. يعني عندي نظريات كتيرة العلماء اتفقوا على أفضل 3 نظريات اللي هم دول المعروفين في الوسط العلمي، لكن الكلام ده نظري مش ما حصلش في الواقع، مفيش دليل. ليه؟ محدش كان موجود يوم الانفجار، فده كلام كله نظري. خلي بالك من المعلومة دي كويس. طيب فروض النظرية بتاعت السديم: نشأت المجموعة الشمسية من مين؟ من السديم. بمرور الزمن حصل ايه؟ فقد السديم حرارته. طب حصل له ايه؟ تقلص حجمه، زادت سرعة دوران حول محوره. يبقى بعد الزمن السديم فقد الحرارة بتاعته، حصل له ايه؟ تقلص حجمه، زادت سرعة دوران حول نفسه أو حول محوره. بسبب سرعة الدوران بتاعت حول محوره الكبيرة دي تولدت عند القوة الطاردة المركزية، فعملت ايه؟ أدت إلى حاجتين: خلت السديم يفقد شكله الكروي، أصبح قرص مسطح دوار. يعني كان شكله كروي أصبح زي القرص المسطح الدوار. تاني حاجة انفصلت أجزاء من السديم كونت حلقات غازية. يبقى أول حاجة فقد السديم شكله الكروي أصبح قرص مسطح دوار. تاني حاجة انفصلت أجزاء من السديم كونت حلقات غازية تدور حول الكتلة المركزية. تمام؟ يبقى ده بسبب القوة الطاردة المركزية، والقوة الطاردة المركزية نتجت بسبب سرعة دوران السديم حول محوره. آخر حاجة معايا، تشكلت الكواكب من الحلقات الغازية اللي من بره دي اللي حوالين الكتلة المركزية،
بعدما بردت وتجمدت. يبقى الكواكب تشكلت من الحلقات الغازية حول الكتلة المركزية. الكتلة المركزية دي شكلت مين؟ الشمس. يبقى الشمس تشكلت من الكتلة المركزية. دي نظرية مين؟ السديم. تاني نظرية معانا بتاعت النجم العابر، كانت بتقول ايه؟ النظرية دي اقترب الجسم من الشمس أو اقترب النجم من الشمس، ده النجم ده عملاق جدا وبنسميه النجم العابر. فتمدد جزء من الشمس المواجه للنجم ده، تمدد جزء من مين؟ من الشمس ناحية النجم بسبب ايه؟ بسبب قوة جذب النجم للشمس، لأن النجم ده أكبر من الشمس، فالجاذبية بتاعته أكبر من جاذبية مين؟ الشمس، فهو جذب الشمس ناحيته، فالجزء الممتد اللي قصاد الشمس ده انجذب لمين؟ للنجم. حصل ايه؟ حصل انفجار في الجزء الممتد، أدى إلى حاجتين برضه، ايه هما؟ هروب الشمس من جاذبية النجم فالشمس هربت. تاني حاجة الجزء اللي كان ممتد ده تكون منه ايه؟ خط غازي كبير ممتد من الشمس اللي هربت حتى آخر الكواكب. حصل ايه؟ تكثف الخط الغازي ده بفعل الجاذبية، ثم ايه؟ برد ومكون الكواكب. تمام. يبقى حصلت ازاي دي؟ جسم كبير او نجم كبير اقترب من الشمس سميناه نجم عابر، فبسبب كبر حجمه انجذب الى الشمس انجذبت ليه، فالجزء الممتد من الشمس للنجم حصل فيه انفجار ادى للشمس انها هربت وتكون خط غازي كبير من الشمس حتى اخر الكواكب. بعد كده تكثف الخط الغازي وبرد كون الكواكب. طب النظرية الحديثة دي ألفريد هويل ده بتقول إيه؟ إن مصدر المجموعة الشمسية وأصلها كان نجم آخر غير الشمس. النظرية الحديثة دي ألفريد هويل كان بيقول لك أصل المجموعة الشمسية مين؟ نجم آخر غير الشمس، فكان بيدور بالقرب من الشمس نجم آخر. النجم ده بسبب التفاعلات النووية داخله حصل انفجر. تمام. فالقوة اللي جواه أدت قوة الانفجار دي إلى طرد نواة مين؟ النجم بعيد، يعني النواة بتاعت النجم دي اتحركت بعيد جدا عن جاذبية مين؟ الشمس. حصل ايه؟ تبقت السحابة الغازية حول الشمس اللي باقي من النجم يعني. حصل ليها السحابة دي تعرضت لعمليات تبريد وانكماش كونت الكواكب. بعد كده تحكمت جاذبية الشمس في مدارات الكواكب. خلي بالك نظرية السديم كانت حلقات غازية، لكن عندي في النجم العابر كان خط غازي، لكن عندي في النظرية الحديثة كانت ايه؟ سحابة غازية. فخلي بالك حلقة غازية، خط غازي، سحابة غازية، بقى انا بفرق بين التلاتة. تمام. كده خلصنا النظر بتاعنا، يلا بينا ناخد جزء الأسئلة بالإجابة. أول سؤال معانا النهاردة اكتب المصطلح العلمي. أول سؤال بيقول لك إيه؟ الفضاء الذي يحتوي على جميع المجرات والنجوم والكواكب والكائنات الحية. إيه هو ده؟ ده الكون. يبقى الفضاء الذي يحتوي على جميع المجرات والنجوم والكواكب ده الكون. مجموعة النجوم التي تدور معا في الفضاء الكوني بتأثير الجاذبية هي مين؟ المجرات. خلي بالك مجموعة النجوم، علشان هناخد حاجة دلوقتي. مجموعات المجرات التي تدور معا في الفضاء الكوني بتأثير الجاذبية. ايه يا مستر الفرق اللي بينهم؟ دي مجموعات النجوم يبقى مجرات. طب مجموعات المجرات تبقى ايه؟ عناقيد المجرات. طب المجرات ليها تعريف تاني؟ ايوه، ايه هو؟ تجمعات كبيرة من مجموعات من النجوم في شكل وتنسيق مميز. هي مين؟ المجرات برضه. واحدة تستخدم لقياس المسافات بين الأجرام السماوية. مين؟ السنة الضوئية. تمام. طيب نكمل. المسافة التي يقطعها الضوء في السنة وهي تساوي 9.46 من 100 في 10 أس 12 كيلومتر في السنة الضوئية. قوة مسؤولة عن بقاء كواكب النظام الشمسي في أفلاكها. إيه القوة دي؟ سميناها قوة الجاذبية بس. تمام. طب القوة التي تتحكم في مدارات الكواكب حول الشمس وفقا من نظرية حديثة، مين اللي بتتحكم في مدارات الكوكب حول الشمس؟ قلنا قوة جذب الشمس، مش قوة الجاذبية، لا ده قوة جذب الشمس. تحتوي كل النجوم التي تراها في السماء ليلا. مين هي دي؟ مجرة درب التبانة اللي احنا عايشين فيه.
تقع في إحدى الأذرع الحلزونية لمجرة درب التبانة على حافة المجرة المجموعة الشمسية. طيب التباعد المستمر بين المجرات في الكون نتيجة حركتها المنتظمة ده بنسميه إيه؟ تمدد الكون. نظرية تفسر نشأة الكون من انفجار هائل منذ 15,000 مليون سنة. ده مين؟ نظرية الانفجار العظيم. طبعا احنا عارفين تولد عن أشكال المادة والطاقة والفضاء تبعوا عمليتي التمدد والتغير. طب نظرية تفسر نشأة الكون من انفجارها ثم تتبعه من انفجار ثم تتبع عمليتان تمدد وتغير مستمر. دي نظرية الانفجار العظيم. خلي بالك كويس جدا لما تيجي تقرا السؤال نظرية تفسر نشأة الكون دايما الانفجار العظيم مفيش غيرها. تمام. طب عندي نظرية افترضت أن أصل المجموعة الشمسية كرة غازية متوهجة كانت تدور حول نفسها. دي نظرية مين؟ طبعا السديم. نظرية افترضت أن أصل المجموعة الشمسية نجم كبير هو الشمس. مين أصل المجموعة؟ هو الشمس، ده النجم العابر. لكن لو قل أصل المجموعة الشمسية نجم آخر غير الشمس، دي النظرية الحديثة. أهو السؤال نظرية افترضت أن أصل المجموعة الشمسية نجم آخر غير الشمس، ده مين؟ النظرية الحديثة. كرة غازية متوهجة كانت تدور حول نفسها ويفترض إنها كونت المجموعة الشمسية. مين؟ السديم. توهج نجم ماء مدة قصيرة اللي يصبح من ألمع نجوم السماء ثم يختفي التوهج تدريجيا ليعود مكان عليه. دي ظاهرة انفجار النجوم. قلت لكم لما النجم يظهر إنه بيلمع فترة كده بعد كده يخف اللمعان بتاعه والتوهج ويختفي، سميناه ظاهرة انفجار النجوم. السؤال التاني أكمل ما يأتي. احنا يبقى كده خلصنا المصطلح العلمي. عندي أكمل ده معلومات مهمة في الدرس، ملاحظات أنا جايبها لك في هيئة أكمل. طب يا مستر نحفظها؟ ده تلخيص الدرس عموما كله أو الوحدة كلها جايبها لك في أكمل. فالسؤال أكمل هنا مهم جدا. ليه؟ ده تلخيص الدرس بالترتيب كده منسقه لك مرتبه لك. كل الأسئلة ممكن تجي لك أكمل، ممكن تجي لك اختار بدل الأكمل تجي لك اختار عادي. فأنا جايبها لك في هيئة أكمل كأنك أنت تعرف إيه المعلومة كاملة. تمام؟ يلا بينا نبدأ. تجتمع النجوم معا لتكوين المجرات التي عددها في الكون. عندي كم مجرة في الكون؟ 100,000 مليون مجرة. ما تخافش من الأرقام، أنا مظبط لك أرقام في سؤال لوحدها. يبقى أنا عندي عدد المجرات كام؟ 100,000 مليون مجرة. طب يحتوي الكون على كم مجرة؟ 100,000 مليون مجرة. جبتلك في هيئة سؤالين أهو. طب كل مجرة تاخد شكل مميز حسب إيه؟ تناسق وترتيب المجموعات النجوم فيها. يبقى شكل المجرة بيختلف على حسب تناسق وترتيب المجموعات النجوم فيه. مجرتنا في الكون تعرف باسم مجرة درب التبانة أو الطريق اللبني. تعتبر مجرة درب التبانة من المجرات اللولبية أو الحلزونية. السؤال ده مهم جدا. المجرات اللولبية أو الحلزونية. تجتمع النجوم القديمة في مركز المجرة وتحاط بهالة من النجوم الأحدث عمر. يعني من جوه دي في مركز المجرة، القديمة في مركز المجرة، لكن الحديثة فين؟ من بره في الخارج. يحتوي نظام الشمس على نجم واحد هو مين؟ الشمس. يبقى أنا عندي كم نجم في نظام الشمس بتاعنا؟ واحد. يدور حوله كم كوكب؟ 8 كواكب. يقع نظام الشمس أو الشمس على حافة مجرة درب التبانة. ليه؟ لأنه ده نجم حديث فبيقع على الحافة من بره في إحدى أذرعها الحلزونية. الشمس بتاخد كام سنة عشان تعمل دورة واحدة حول مركز المجرة؟ قلنا 220 مليون سنة. طب شكل المجرات ماله بيختلف حسب ايه؟ ترتيب وتناسق النجوم به. تمام حد كده؟ يلا بينا نكمل. طيب مكملين السؤال الثامن هو أكمل. طب يعتقد العلماء أن مادة الكون كانت كرة غازية مرتفعة الضغط ودرجة الحرارة. حصل ايه؟ قلنا تلحمت. أنا جايبها لك النظرية في أكمل أهو. تلحمت الجسيمات الذرية مكونة غازيا مين ومين؟ هيدروجين وهيليوم. النسبة 75 هيدروجين إلى 25 هيليوم. ودول كونوا المجرات والكون. طب إيه هي المجرة؟
هي وحدة بناء الكون. مالها؟ فيها تتجمع النجوم القديمة في المركز والحديثة حول المجرة، تدور حول المجرة. طيب أكبر نجم يمكن أن نشاهده سكان كوكب الأرض بوضوح. مين هو أكبر نجم ممكن احنا نشوفه؟ هو الشمس. طب يدور حوله كم كوكب؟ 8. تستغرق الشمس كم سنة عشان تعمل دورة كاملة حول نفسها أو حول مركز المجرة؟ سوري، 220 مليون سنة. ركز معايا في الكلمة دي. كلما زاد البعد بين الكوكب عن الشمس قلت قوة الجاذبية. قلت لكم كل ما الكواكب بتبعد عن الشمس الجاذبية بتاعتها الشمس ليها تقل وتكون الحركة أبطأ. العالم لابلاس أسس نظرية السديم، لكن الفريد هويل أسس النظرية الحديثة. تشمبرلين ومولتن أسس نظرية النجم العابر. يبقى السديم لابلاس، فريد هويل الحديثة، تشمبرلين ومولتن النجم العابر. طيب نظرية افترضت أن افترضت نظرية لابلاس أن مين هو فقد الحرب من الزمن السديم أدى إلى نقص حجمه، زيادة سرعة دورانه حول محوره. سؤال مهم جدا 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 السؤال الجاي ده. نشر العالم لابلاس بحثه باسم نظام العالم. البحث اللي نشره لابلاس اللي هو تصور نظرية السديم سماه نظام العالم. تضمن تصور عن نشأة المجموعة الشمسية. تصور أو تضمن تصور لابلاس عن نشأة المجموعة الشمسية، ودي النظرية الأولى اللي خدناها لابلاس. طب أطلق تلسكوب هابل عام كام؟ 1990 على ارتفاع 500 كيلو من سطح الأرض، وده بيرصد صور للكون. قلنا وحدة بناء الكون المجرة. عددها في الكون كام؟ 100,000 مليون مجرة. تتجمع النجوم معا بسبب تأثير مين؟ بسبب تأثير الجاذبية. طيب مكونة ايه النجوم دي؟ مكونة مجرات. ولما تجتمع المجرات تتكون ايه؟ تتكون عناقيد المجرات. تمام؟ طيب تعرف المجرة التي يتبعها النظام الشمسي باسم اللي احنا عايشين فيها؟ درب التبان. وهي من المجرات ايه؟ اللولبية والحلزونية. يبقى المجرة اللي احنا عايشين فيها اسمها درب التبانة. دي يتبعها النظام الشمسي اللي احنا عايشين فيه، ودي مجرة لولبية أو حلزونية. مكملين أكمل. طب تجتمع النجوم الأكبر عمر فين؟ قلنا الكبيرة في وسط أو في مركز المجرة، لكن توجد الأحدث في الأزرع من بره، في الأزرع الحلزونية. الشمس بتاخد 220 مليون سنة عشان تعمل دورة واحدة حول مركز المجرة. النجوم بتدور حول مركز المجرة بنفس فكرة دوران كوكب حول الشمس. ركز معايا في المعلومة الجاية دي. كلما زاد بعد الكوكب السيارة أو كواكب السيارة عن الشمس، كل ما الكوكب تبعد عن الشمس يحصل ايه؟ سرعتها تقل. تاني حاجة قوة الجاذبية تقل وتبقى حركة الكوكب أبطأ. تمام؟ معنى كده إن الكوكب اللي بعيد عن الشمس حركتها بطيئة؟ أيوه. طب تقاس المسافة في الفضاء بوحدة السنة الضوئية وهي 9.46 في 10 أس 12 كيلو متر. نشأة الكون من كرة غازية ضئيلة كانت ضئيلة الحجم بس مرتفعة الضغط ودرجة الحرارة. نظرية الانفجار العظيم بتفسر نشأة الكون وبتقولك إن الكون ده نشأ من انفجار هائل منذ 15,000 مليون سنة. طب قلنا بعد دقائق من الانفجار تلاحمت جسيمات مكونة غازية الهيدروجين والهيليوم، ده كونا النجوم والمجرات. بعد 1000 مليون سنة تجمعت المادة في صورة كتل. ده 10 بعد 1000. طب بعد 2003 دي تكونت أسلاف المجرات. طب بعد 3 بدأ تشكل المجرات. 5 بعد 5000 أخذت مجرة درب التبانة شكلها القرص. بعد 10,000 مليون سنة تكون نجم الشمس، وبعد كده كواكب المجموعة الشمسية والأرض. بعد 12 مليون سنة بدأ ظهور أشكال الحياة الأولى على سطح الأرض. بعد 15 مليون سنة ظهر الكون بشكله، 15,000 مليون سنة ظهر الكون بشكله
الحالي. طب نظرية في النجم العابر افترضت إن المجموعة الشمسية دي تكونت من تمدد جانب الشمس المواجه لنجم آخر عملاق. يبقى دي نظرية مين؟ النجم العابر. بنى العالم فريد هويل نظريته على حول المجموعة الشمسية على أساس فريد هويل استعان بمين في النظرية بتاعته؟ انفجار النجوم، لكن لابلاس استعان بمين؟ بحلقات كوكب زحل. مؤسس نظرية السديم هو لابلاس، مؤسس النجم العابر هم تشمبرلين ومولتن، الحديثة فريد هويل. قلنا وحدة بناء كل المجرات تتكون من مجموعة من النجوم تقع المجموعة الشمسية في أحد الأزرع الحلزونية وهي مجرة درب تبان. يدور حول الشمس 8 كواكب، الغازات اللي كونتهم من مجراتهم الهيليوم والهيدروجين. بعد دقائق من انفجار كان غاز الهيليوم الهيدروجين 75، الهيدروجين 75 ده الهيليوم 25. هنا خلي بالك دي هيليوم، التانية دي هيليوم، ماشي دي هيليوم. طيب يستخدم في الكون عند دراسة الشمس معدات خاصة مرتكزة على الأرض زي التلسكوب الشمسي أو محمولة في الفضاء زي التلسكوب الفضائي. يبقى موجودة على الشمس أو بتدرس الشمس دي التلسكوب الشمسي، لكن في تلسكوب محمول في الفضاء بنسميه تلسكوب فضائي. نكمل باقي الأسئلة. هناخد السؤال الثالث، علل لما يأتي. يعني معنى السؤال ده اذكر السبب، أو بالبلدي كده بنقول إيه ليه؟ إيه السبب؟ تمام؟ أول سؤال بيقول لي الاتساع المستمر للفضاء الكوني. إيه السبب للاتساع المستمر للفضاء الكوني؟ بسبب التمدد المستمر للكون نتيجة إيه؟ حركة المجرات المنتظمة. قلنا الاتساع المستمر للفضاء ده بسبب إن الكون ده بيتمدد بسبب نتيجة حركة المجرات المنتظمة. طيب تسمية مجرتنا في الكون باسم مجرة درب التبانة لأن تجمع النجوم في المجرة ده بيشبه التبن المتناثر أو المبعثر. تمام؟ تقاس المسافات بين الأجرام السماوية بوحدة السنة الضوئية وليس الكيلومتر. ليه؟ لأن المسافات بين الأجرام السماوية كبيرة جدا، أو بنقول شاسعة يعني كبيرة جدا. طب تتخذ كل مجرة في الكون شكل مميز. ليه كل مجرة في الكون ليها شكل مميز عن الأخرى؟ بسبب اختلاف تناسق وترتيب مجموعات النجوم بكل منها. تمام؟ طب نكمل. الكون في حالة تمدد مستمر. ليه الكون دايما في حالة تمدد مستمر؟ بسبب تباعد المجرات عن بعضها بسبب أو لحركتها المنتظمة أو بسبب حركتها المنتظمة. بقاء الكواكب السيارة في أفلاكها حول الشمس. يعني الكوكب السيارة كوكب تتحرك في أفلاكها حول الشمس يعني. ليه؟ بسبب قوة جذب الشمس للكواكب دي أو بسبب قوة الجاذبية. الاتنين صح. تمام؟ طب فقد السديم شكله الكروي أو فقد السديم شكله الكروي وتحول إلى قرص مسطح دوار. إيه السبب؟ بسبب القوة الطاردة المركزية دي اللي نشأت أو الناشئة عن دوران السديم حول محوره. انفجار بعض النجوم. دي قلنا ظاهرة انفجار النجوم. ليه بعض النجوم بتنفجر؟ بسبب تفاعلات أو بسبب حدوث تفاعلات نووية فجائية عنيفة بداخلها. يبقى إيه السبب اللي بيخلي بعض النجوم تنفجر؟ حدوث تفاعلات نووية فجائية عنيفة بداخلها. نكمل. اختلاف أشكال المجرات المكونة للكون. لأن كل مجرة قلنا تاخد شكل مميز حسب تناسق ترتيب مجموعات النجوم بها. تسمى مجرتنا في الكون باسم مجرة درب التبانة لأن تجمع النجوم بها يشبه التبن المنصور أو المبعثر. بقاء الكواكب السيارة في أفلاكها بسبب قوة الجاذبية في النظام الشمسي. تقاس المسافات قلنا بين الأجرام السماوية بوحدة السنة الضوئية لأن المسافة بين الأجرام السماوية شاسعة جدا. نفس السؤال، لا تقدر المسافات بين النجوم بوحدة الكيلومتر لأن المسافات بين الأجرام السماوية شاسعة جدا. الاتساع المستمر للفضاء الكوني لأن الكون بيتمدد قلنا باستمرار بسبب حركة المجرات المنتظمة. تباعد المجرات عن بعضها ليه؟ نتيجة حركتها المنتظمة.
طب السؤال ده مهم جدا، اذكر الرقم التالي، هيجيلك سؤال اذكر الرقم التالي. بص معايا كل الارقام بتاعت الواحدة اهو لميتها ليك. عدد المجرات في الكون كم مجرة عندي؟ 100,000 مليون مجرة. وعدد المجرات عندي كام؟ 100,000 مليون مجرة. عدد النجوم في النظام الشمسي، النجم واحد هو الشمس. عدد كواكب المجموعة الشمسية 8 كواكب. الفترة الزمنية لدوران الشمس حول مركز المجرة قلنا 220 مليون سنة. السنة الضوئية بتساوي كام؟ 9.46 في 10 أس 12 كيلو متر. عمر الكون منذ لحظة الانفجار قلنا 15,000 مليون سنة. عمر الكون منذ لحظة الانفجار حتى الآن 15,000 مليون سنة. طب لو قالك مثلا منذ تكون المجرات، شوف المجرات تكونت امتى وتكمل. طيب نقول لك مثلا عمر الكون منذ تكون نجم الشمس، هو نجم الشمس اتكون بعد كام مليون؟ بعد 10 مليون سنة. طب ودلوقتي احنا قلنا بعد 15 الكون اللي اتكون عمره كله. يبقى الكون ده متكون بالنسبة للشكل الحالي، بالنسبة اللي متكون بالنسبة بعد تكون نجم الشمس، يبقى ليه كام سنة؟ ليه 5,000 مليون سنة. ليه يا مستر 5,000؟ إن هو بعد 10 تكون نجم الشمس، يبقى المدة لحد دلوقتي كام؟ 5,000 مليون سنة، لأن هو كله 15. فهو الشمس اتكونت لحد 10، بعد 10 لحد الآن كام؟ 5. طب درجة حرارة الكون بعد مرور عدة دقائق قلنا وصلت 10,000 مليون درجة. نسبة غاز الهيدروجين بعد مرور عدة دقائق من انفجار العظيم قلنا 75%. طب غاز الهيليوم 25%. اتخذت مجرة درب التبانة شكلها الكرسي بعد كام سنة؟ 5,000 مليون سنة. تمام؟ طب اذكر أهمية كل من. عندي حاجتين مهمين جدا. سؤال اذكر أهمية ده هيجيلك على كل الوحدات، في حاجات مهمة ليها أهمية في كل درس أو في كل وحدة. عندي أنا في الوحدة بتاعتي يكون حاجتين مهمين، تلسكوب هابل والتلسكوب الشمسي. إيه الفايدة بتاعت تلسكوب هابل؟ رصد صور الكون يرجع عمرها إلى ملايين السنين. طب التلسكوب الشمسي دراسة الشمس من خلال دراسة أطيافها. يبقى التلسكوب هابل درس صور الكون عمرها منذ ملايين السنين، لكن التلسكوب الشمسي ده مختص بالشمس، بيدرس الشمس من خلال دراسة أطيافها. طب صور قارن بين، زي ما قلت لك النظريات مش هيجيب لك تيجي لك المقارنة بين كيفية الحدوث، لا ده بيقول لك ممكن صاحب النظرية وصل المجموعة الشمسية. أنا عندي كام نظرية نشأت المجموعة الشمسية؟ 3. السديم، النجم العابر، النظرية الحديثة. مين صاحب نظرية السديم؟ لابلاس. مين صاحب نظرية النجم العابر؟ تشامبرلين ومولتن. مين صاحب نظرية النظرية الحديثة؟ فريد هويل. طب أصل المجموعة الشمسية في نظرية السديم قلنا السديم. نظرية النجم العابر نجم كبير هو الشمس. النظرية الحديثة نجم آخر غير الشمس. خلي بالك أنا كاتب لك مقولة هنا مهمة: المستقبل ملك لمن يستعدون له اليوم. يعني إيه؟ مستقبلك انت مش بعد تالتة ثانوي، غلط. انت مستقبلك من دلوقتي. انت لو مذاكرتش وتعبت الفترة دي الدرجة بتاعتك اللي هتدخلك ثانوي. ده اول حاجة. تاني حاجة انت لو متعودتش انك تذاكر وتزنق نفسك شوية وتتعب نفسك شوية مش هتقدر تعمل بعد كده الكلام ده. فاللي بيتعود على المذاكرة من دلوقتي يقدر يذاكر في ثانوي. فنصيحة مني، حاول من دلوقتي، لسه معاك فرصة تنظم وقتك، تقدر تذاكر، تقدر تراجع المنهج. انا هنزل لكم مراجعة المنهج كله. عندي الشكل المجرة اهو، اكس وواي وزد. خلي بالك الاكس ده من جوه، الواي ده الاطراف، الزد ده دايرة هنا على الحرف من بره. طب اول حاجة بيقول لي ما اسم هذه المجرة؟ احنا عارفين اسم المجرة دي مين؟ مجرة درب التبانة، وبنقول مجرة الطريق اللبني. طب ما نوع هذه المجرة؟ قلنا مجرة درب التبانة دي لولبية أو حلزونية. تمام؟ اكتب ما تشير إليها الحروف. إكس النجوم القديمة أو مركز المجرة. واي دي الأزرع حلزونية للمجرة. زد المجموعة الشمسية. خلي بالك الأزرع الحلزونية أو ممكن يكون النجوم الحديثة. طب يجيلك سؤال: أين تقع أقدم النجوم؟ فين النجوم القديمة؟
داخل اكس. طب اين تقع احدث النجوم عمر؟ عند زد. تمام، اللي هي الشمس او المجموعة الشمسية. تمام كده احنا خلصنا الوحدة. لو معاك اي سؤال يا ريت تبعت ليا على الصفحة على الفيسبوك او قناة التليجرام. كمان يا ريت تتابع القناة على اليوتيوب، هتنزل مراجعة المادة كلها. كمان في مراجعة ليلة الامتحان شاملة المنهج كله، تكون في حدود ساعة أو ساعة ونص إن شاء الله لك المنهج فيه كله. المراجعة دي مهمة جدا. هتنزل، أنا هنزل لكم الأربع وحدات هتلاقيهم موجودين. فلو عوزت أي سؤال أي حاجة واقفة معاك يا ريت تبعت لي على التليجرام أو الواتس، أنا كاتب الرقم أهو 011 10 43 20 80. كمان لو فرقت معاك المراجعة دي ما تبخلش بيها على زمايلك، ابعت لأي حد زميل ليك في تالتة إعدادي قول له في مراجعة حلوة علوم أهو، اديله اللينك. زي ما أنت استفدت خلي غيرك يستفيد، ربنا هيبارك لك وهيعوضك اكيد انك تتعب وتفكر في زمايلك. تمام. طيب بالنسبة للمنهج ما تخافش لسه معاك وقت، بس عايزك تتعب شوية اكتر من الاول شوية. الوقت ده وقت زنقة، بس محتاج منكم مجهود شوية. تمام كده خلصنا الوحدة النهاردة. استنوا الوحدة الرابعة الانقسام الخلوي اللي هو الانقسام الميتوزي والميوزي، وهناخد انواع التكاثر كمان في الوحدة الأخيرة. هتلاقي المنهج كله نازل فيها. وبعد كده هناخد مراجعة ليلة الامتحان. لو معاك أي سؤال ابعت وأنا هرد عليك في أي وقت إن شاء الله، وربنا يوفقكم ويبارك تعبكم بالنجاح. معايا آخر سؤال كده هناخده، الرسمة بتاعت المجرة. تمام، احنا عندي الشكل المجرة اهو اكس وواي وزد. خلي بالك الاكس ده من جوه، الواي ده الاطراف، الزد ده دايرة هنا على الحرف من بره. طب اول حاجة بيقول له ما اسم هذه المجرة؟ احنا عارفين اسم المجرة دي مين؟ مجرة ضرب التبانة، او بنقول مجرة الطريق اللبني. طب ما نوع هذه المجرة؟ قلنا مجرة ضرب التبانة دي لولبية او حلزونية. تمام، اكتب ما تشير اليه الحروف. اكس النجوم القديمة أو مركز المجرة، واي دي الأزرع الحلزونية للمجرة، زد المجموعة الشمسية. خلي بالك الأزرع الحلزونية أو ممكن يكون النجوم الحديثة. طب يجيلك سؤال أين تقع أقدم النجوم؟ فين النجوم القديمة؟ داخل إكس. طب أين تقع أحدث النجوم عمر؟ عند زد. تمام، اللي هي الشمس أو المجموعة الشمسية. تمام كده احنا خلصنا الوحدة. لو معاك أي سؤال يا ريت تبعت ليا على الصفحة على الفيسبوك أو قناة التليجرام. كمان يا ريت تتابع القناة على اليوتيوب، هتنزل مراجعة المادة كلها. كمان في مراجعة ليلة الامتحان شاملة المنهج كله، فتكون في حدود ساعة أو ساعة ونص إن شاء الله لك المنهج فيه كله. المراجعة دي مهمة جدا. هتنزل، انا هنزل لكم الاربع وحدات هتلاقوهم موجودين. فلو عوزت اي سؤال اي حاجه واقفه معاك يا ريت تبعت لي على التليجرام او الواتس، انا كاتب الرقم اهو 011 10 43 20 80. كمان لو فرقت معاك المراجعه دي ما تبخلش بيها على زمايلك، ابعت لاي حد زميل ليك في ثالثه اعدادي قول له في مراجعه حلوه علوم اهو، اديله اللينك. زي ما انت استفدت خلي غيرك يستفيد، ربنا هيبارك لك وهيعوضك اكيد انك تتعب وتفكر في زمايلك. تمام. طيب بالنسبة للمنهج ما تخافش لسه معاك وقت، بس عايزك تتعب شوية اكتر من الاول شوية. الوقت ده وقت زنقة، بس محتاج منكم مجهود شوية. تمام كده خلصنا النهاردة ان شاء الله. كده خلصنا الوحدة النهاردة. استنوا الوحدة الرابعة الانقسام الخلوي اللي هو الانقسام الميتوزي والميوزي، وهناخد أنواع التكاثر كمان في الوحدة الأخيرة. هتلاقي المنهج كله نازل فيها. وبعد كده هناخد مراجعة ليلة الامتحان. لو معاك أي سؤال ابعت وأنا هرد عليك في أي وقت إن شاء الله، وربنا يوفقكم وبارك تعبكم بالنجاح.